للشلوم حيرفع عالية تنحط بالراس الدوخي من ناحية اليمين بيعليها وخطيرة سامي الجناح الايسر بيمر سامي من فوجيتا وبيحاول يمر وبيعدي سامي وبيعدي وبالعربية ماوي على اليمين لبطيل وتاخذ بطيل 13 وبيحاول يعدي تتصرف وسامي هذا واحد اذا لا قدر الله واعيد مرارا وتكرارا. يلا يا سامي معك واحد معك السله هاتي بالله صدقني ثاني يا سامي العبها سامي تقدم يا سلام عليك يا سامي. انا ما بعد شفت الجول ولا تهمني الصورة ولا يهمني اشوفه. تسلم يا تسعة وتسلم يا ابو يعقوب. دافشي كرة طويلة ملعب الفريق الإيراني. شوف يعطيه مساحة ينطلق ويوزع مش معقول يا سوري. خطاب فاتح من الوساوي يلف يدور يضرب كورة ويسجل الهدف الأول الفريق الإيراني. في نادر المغربي يسجل حيدر اسماعيل. يلا اسماعيل بيلعبها السلام. صار للمساندة يبحث عن العابد يمرر حلوة للعربي هذا الثاني. يا عيني عليه. كرة في منتصف ملعب الفريدي. الكرة ملعوبة إلى الأمام. سالم الدوسري يتقدم سالم لفريدي للعربي. الله